يسعد لي أوقاتكم أصدقائي. رجعت لكم اليوم بدمية ظريفة لذيذة بحجم صغير، من الحجم الصغير اللي ممكن تكون فيه ميدالية أو قطعة تزيينية. دميتنا اليوم برأس متحرك مثل ما شايفينها، ممكن تطلع لليمين واليسار. طريقة شغلها سهلة كتير كتير. رح نتعلم طريقة فكرة الرأس المتحرك اللي ممكن ننفذها حتى على قطع تانية غير هي القطعة. رح نشتغل القطعة بخيط يارن ارت جينز مع إبرة مقاس 2.5 ملي. العيون مقاسها 5 ملي. مثل ما شايفين الألوان اللي مستخدمتها هي الأسود للشعر، اللون الأبيض أو اللون السكري للجسم، واللون الأصفر هو لون الفستان مع القدمين. طبعا لون الفستان لون الشعر أمر بيرجع لإلكن ولتقديركن انتو، طبعا فيكن تزينوها بالشكل اللي انتو بتفضلوه وبتحبوه. ما رح طول عليكم كتير، رح نبتدي فورا بطريقة الشغل وبالخطوات، ومثل ما تعودنا غرزة بغرزة وخطوة بخطوة. بس قبل ما نبتدي بحب ذكر اللي ما اشترك بالقناة يشترك، فعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد ومميز من عالم الكروشيه. مع سلام، ويلا نبتدي مع بعض. لنبتدي بعمل الرأس بداية رح ابتدي بعمل حلقة سحرية. بعمل الخيط على شكل دائرة بهذا الشكل، ومن داخل هي الدائرة بسحب الخيط أول مرة وهي تاني مرة. الدائرة السحرية عندي جاهزة لأبتدي فيها الدور الأول اللي هو عبارة عن 6 غرزات حشو داخل الدائرة السحرية. سحبت الخيط هي أول مرة، نرجع الغرزة الثانية، هي الثالثة، الرابعة، خامسة، هي الغرزة السادسة. 6 غرزات حشو داخل الدائرة السحرية. بسحب الخيط وبسكر دائرتي بهذا الشكل. بآخر غرزة اللي هي الغرزة السادسة بدي أحط فيها العلامة. أنا دائما بحط علامتي بآخر غرزة في الدور. نبتدي بالدور الثاني اللي هو عبارة عن 6 غرزات تزايد، يعني في كل غرزة من هي الغرزات بدي اشتغل فيها غرزتين. هي الغرزة الأولى رح فوت فيها واسحب منها الخيط، وهي أول غرزة. نرجع هي الغرزة الثانية من نفس الغرزة. خلصنا أول تزايد. اللي بعدها كمان مرة، هي أول غرزة، ونرجع من نفس الغرزة تمام فوت تاني مرة، وهي تاني غرزة، هي تاني تزايد. هلا هون هذا الثالث، هذا التزايد الرابع، تزايد الخامس، رح شيل العلامة، وهي السادس. انهينا الدور الثاني وبنرجع العلامة لآخر غرزة. وصلنا للدور الثالث اللي هو عبارة عن غرزة حشو وغرزة تزايد بنكررها 6 مرات. الغرزة الأولى غرزة حشو، هي الثانية غرزة تزايد، يعني نشتغل فيها غرزتين، هي 1 ومن نفس المكان هي 2، ونرجع بنكمل غرزة هون 2 1 من نفس المكان هي الثانية، وبهذا الشكل حتى نصل لغرزة العلامة المفروض يكون فيها تزايد. وصلنا للدور الرابع. في الدور الرابع بنشتغل غرزتين حشو غرزة تزايد تتكرر 6 مرات. الغرزة الأولى غرزة حشو، والثانية غرزة حشو. وصلنا للتزايد، يعني هون فيها غرزتين، 1 ومن نفس المكان هي 2. بنرجع بنكرر نفس الكلام حتى نصل لغرزة العلامة المفروض يكون فيها تزايد. في الدور الخامس بنشتغل 3 غرزات حشو غرزة تزايد بنكررها 6 مرات. الغرزة الأولى غرزة حشو، هي الغرزة الثانية، وهي الثالثة. وصلنا للتزايد، يعني هون بدي اشتغل فيها غرزتين، هي أول غرزة من نفس المكان هي الثانية، وبنكرر حتى نصل لغرزة العلامة المفروض يكون فيها تزايد.
وصلنا الدور السادس اللي هو عبارة عن 4 غرزات حشو، غرزة تزايد بتتكرر 6 مرات. بس أنا هون حتى ما أخذ هذا الشكل المضلع وتاخذ الشكل الدائري، أول 4 غرزات بدي أقسمهم. اشتغل هلأ الغرزتين وبآخر الدور غرزتين، يعني ببتدي بغرزتين حشو، 1 2 اللي بعدها تزايد، هي أول غرزة، ومن نفس المكان أخذت الغرزة الثانية، وبنرجع بنكمل ب4 غرزات حشو، 1 2 3 هي 4. وصلنا للتزايد هون، 1 من نفس المكان، هي 2، وبكرر آخر غرزتين في الدور هني غرزتين حشو. وصلنا للدور السابع اللي هو عبارة عن 5 غرزات حشو، غرزة تزايد بتتكرر 6 مرات. الغرزة الأولى غرزة حشو، هي الثانية، الثالثة، الرابعة، وهون الخامسة. وصلنا للتزايد، هي أول غرزة، ومن نفس المكان باخد الغرزة الثانية وبكرر حتى أصل لغرزة العلامة المفروض يكون فيها تزايد. وصلنا الدور الثامن. من الدور الثامن حتى الدور ال12 بدنا نشتغل غرزات حشو، في كل دور منهم فيه 42 غرزة حشو، يعني بدي اشتغل 5 أدوار ثابتة. الدور الثابت عبارة عن غرزات حشو فقط، ما فيها تزايد ولا فيها تناقص، مجرد غرزات حشو، هي بنسميها أدوار الثبات. رح اشتغل أنا الأدوار ال5 الثابتة وارجع كمل معكم. اشتغلت ال5 أدوار الثابتة وصارت القطعة بهذا الشكل. وصلنا للدور 13. في الدور 13 عبارة عن 6 غرزات حشو، غرزة تزايد بتتكرر 6 مرات. بس أول 6 غرزات بدي أقسمها كمان بالنص، يعني بالبداية بدي أشتغل بس 3 غرزات، وبآخر الدور بختمه ب3 غرزات، 1 هي 2 وهي 3. وصلنا للتزايد، هي أول غرزة وهي الثانية من نفس المكان، وبنرجع بنعيد 6 غرزات حشو، 1 2 3 4 5 وهي السادسة. وصلنا للتزايد، هون في أول غرزة ومن نفس المكان باخد الغرزة الثانية وبكرر حتى أصل لغرزة العلامة. آخر 3 غرزات هن غرزات حشو. من الدور ال14 حتى الدور ال17 هي أدوار ثابتة، في كل دور منهم بنشتغل فيه 48 غرزة حشو، يعني بدي اشتغل 4 أدوار ثابتة. رح اشتغل ال4 الأدوار الثابتة وارجع كمل معكم. أنهيت الأدوار ال4 الثابتة، وصلت حتى الدور 18 اللي هو عبارة عن 4 غرزات حشو، غرزة تناقص بتتكرر 8 مرات. الغرزة الأولى غرزة حشو، وهي الثانية، الثالثة، هي الرابعة. وصلنا للتناقص. كيف بدي أعمل التناقص؟ بدي أعمله تناقص مخفي. بطلع من منتصف الغرزة الأولى وبرجع بطلع من منتصف الغرزة الثانية بهذا الشكل. صار عندي 3 خيطان على الإبرة، بسحب الخيط من الغرزتين وبشتغلها بغرزة تناقص، وبرجع بكرر ب4 غرزات حشو غرزة تناقص، 1 2 3 وهون الرابعة. وصلنا للتناقص، بطلع من منتصف الغرزة الأولى وارجع بطلع من منتصف الغرزة الثانية، بسحب الخيط من الغرزتين وبشتغلها بغرزة تناقص، وبنكرر حتى نصل لغرزة العلامة والغرزة اللي قبلها بيكونوا تناقص. الدور التالي عبارة عن 3 غرزات حشو، غرزة تناقص بتتكرر 8 مرات. الغرزة الأولى هي غرزة حشو، وهي الغرزة الثانية، وهي الثالثة. وصلنا للتناقص، كمان بطلع من منتصف الغرزة الأولى وبرجع بطلع من منتصف الغرزة الثانية هون،
بسحب منهم الخيط وبشتغلها بغرزة تناقص، وبكرر نفس الكلام حتى أصل لغرزة العلامة. المفروض هي واللي قبلها يكونوا بغرزة تناقص. أنهيت الدور ال19، بس قبل ما أشتغل بأدوار التناقص أكتر من هيك بدي ركب العيون، عيون الدمية. العيون بيكونوا موجودين بين الدور ال13 وال14، يعني إذا عدينا هذا الدور الأول، تاني، تالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، 10، 11، 12، 13. هون بين 12 و13 رح ركب أول عين. مقاس العيون 5 ميلي. هي أول عين، طبعا هي من الخلف. تمام. العين الثانية بتبعد عنا 8 غرزات، يعني بنترك 1 2 3 4 5 6 7 8. هون بدي حط العين الثانية، بحطها بتاسع غرزة. تركت 8 غرزات فاضية وحطيتها بالغرزة التاسعة، وكمان بثبتها من الخلف بهذا الشكل. وبنكمل بالدور التالي. الدور التالي اللي هو الدور ال20 عبارة عن غرزتين حشو وغرزة تناقص بتتكرر 8 مرات. هي الغرزة الأولى هون، هي غرزة حشو، اللي بعدها كمان غرزة حشو، بعدها تناقص. بفوت من منتصف الغرزة الأولى ومن منتصف الغرزة الثانية، بسحب الخيط وبشتغلها بغرزة تناقص وبكرر حتى أصل لغرزة العلامة. الدور التالي عبارة عن غرزة حشو وغرزة تناقص بتتكرر 8 مرات. هي الغرزة الأولى غرزة حشو، وصلنا للتناقص. بفوت من منتصف الغرزة الأولى ومنتصف الغرزة الثانية وبسحب الخيط وبشتغلها بغرزة تناقص وبكرر نفس الكلام حتى أصل لغرزة العلامة. أنهيت الدور وحشيت القطعة، حشيت الفايبر، وأهم شي وزعت الحشو على أطراف الدمية. شوف الرأس صار عندي بهذا الشكل. هلأ بكمل الدور التالي، رح رجع علامتي لآخر غرزة. الدور التالي عبارة عن غرزتين حشو، غرزة تناقص بنكررها 3 مرات، وبعدها عندي 4 غرزات حشو. غرزتين حشو غرزة تناقص، هي أول غرزة حشو وهي الثانية. وصلت لأول تناقص، كمان غرزتين حشو، هي 1 وهي 2 وهي تاني تناقص، وبنرجع بنعيد غرزة حشو وهي الثانية، وهاد هون ثالث تناقص، بيبقى عندي 4 غرزات لنهاية الدور بدي اشتغلهم بغرزات حشو عادية. 1 2 3 بشيل العلامة، وهي الرابعة. بنرجع العلامة لآخر غرزة. بعدها في عندي من الدور 23 للدور 28، يعني عبارة عن 6 أدوار، هي أدوار ثابتة. نبتديها بأول دور بس بغرزة خلفية. يعني أنا هون عندي الغرزة
بخيط الأمامي والخلفي اللي هي بتكون على شكل 7. أنا بدي فوت بمنتصف الغرزة من الأعلى، بدي فوت من المنتصف وآخد بس الخيط الخلفي للغرزة. أخدت الخيط الخلفي فقط للغرزة وسحبت الخيط واشتغلت غرزة حشو. نرجع نروح على الغرزة اللي بعدها. ملاحظين هي الغرزة بشكلها الكامل، أنا ما رح فوت فيها، رح فوت فقط أخذ الخيط الخلفي للغرزة. اللي بعدها كمان بهذا الشكل، بدي كمل حتى نهاية الدور. باقي الأدوار لا، هي أدوار ثابتة عادية. بعد ما انهي هذا الدور الخلفي بدي اشتغل بعدها 5 أدوار ثابتة بغرزات عادية. رح اشتغل هذا الدور والأدوار ال5 الثابتة وارجع نكمل مع بعض. انهيت الأدوار ال5 الثابتة والدور اللي بالغرزة الخلفية وبعدها 5 أدوار ثابتة. وصلنا للدور الأخير اللي هو عبارة عن 6 غرزات تناقص غرزة حشو. هون ما رح اشتغل تناقص مخفي لأني بيكون صعب علي، فلذلك رح اسحب الخيط من أول غرزة وبرجع بسحبه من تاني غرزة. بهذا الشكل صار عندي 3 خيطان على الإبرة بشتغلهم مع بعض بغرزة تناقص. هي أول غرزة تناقص، نرجع هي الثانية، هي تاني غرزة تناقص، هي الثالثة، الرابعة، الخامسة، وصلنا للغرزة السادسة، هاي سادس غرزة تناقص. تبقى عندي الغرزة يلي فيها العلامة، رح شيل العلامة واشتغلها بغرزة حشو عادية. بعدها بختم بمنزلقة بهذا الشكل، نسحب الخيط من الغرزة ومن الإبرة ومنقص الخيط بهذا الشكل. بدي اسحب الخيط من داخل الغرزة واختم. هلا هاد الرقبة هي او هاد الامتداد بدي دخله لداخل الدمية بهذا الشكل. لعمل الشعر ببتدي بعمل دائرة سحرية، بعمل الخيط على شكل دائرة ومن داخل هي الدائرة بسحب الخيط أول مرة وتاني مرة. الدائرة السحرية عندي جاهزة لأبتدي فيها الدور الأول اللي هو عبارة عن 6 غرزات حشو داخل الدائرة السحرية. سحبنا الخيط، هي أول غرزة حشو، هي الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، وهي الغرزة السادسة. نحط العلامة عند الغرزة السادسة اللي هي الغرزة الأخيرة وبسكر دائرتي لأبتدي بالدور الثاني اللي هو عبارة عن 6 غرزات تزايد. من الغرزة الأولى بدي فوت فيها واسحب منها الخيط واشتغل أول غرزة حشو، برجع من نفسها بشتغل كمان تاني غرزة، برجع بكرر. هي أول تزايد. هلا بدنا نشتغل 1 و2، هي تاني تزايد، كمان 1 و2،
هي ثالث تزايد، 1 و2، رابع تزايد، 1 و2، خامس تزايد بشيل العلامة، وهون كمان 1 1، هي 2، هي سادس تزايد، برجع العلامة للغرزة الأخيرة. الدور اللي بعده عبارة عن غرزة حشو، غرزة تزايد، بنكررها 6 مرات. الغرزة الأولى غرزة حشو، اللي بعدها تزايد، يعني هون في عندي غرزتين، 1 وبنفس المكان هي 2، وبكرر نفس الكلام حتى أصل لغرزة العلامة المفروض يكون فيها تزايد. بعد ما انتهيت من هذا الدور بدي ابتدي بشغل الشعر. كيف؟ بداية الغرزة التالية هون، أول غرزة في الدور رح فوت فيها وأعمل منزلقة، غرزة منزلقة، أني أسحب الخيط من الغرزة وأسحبها من الغرزة من الخيط اللي على الإبرة. بعدها بدي ارتفع ب7 غرزات سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 غرزات سلسلة. بترك الغرزة آخر غرزة وبروح عند الغرزة الثانية، يعني بترك الأولى وبروح عند الثانية وبدي فوت فيها واشتغل فيها غرزة حشو. هلأ في كل غرزة من هي غرزات السلسلة بدنا نشتغل غرزة حشو، يعني بنشتغل 6 غرزات. هي 2 3 4 5، وهي غرزة السلسلة الأخيرة هون رح فوت فيها واشتغل الغرزة السادسة، 6 غرزات حشو. بروح لهون للقاعدة للغرزة التالية هون كمان بفوت فيها وبعمل منزلقة، بسحب الخيط منها وبرجع بسحبه من الخيط اللي على الإبرة، وبرجع برتفع ب7 غرزات سلسلة لأعمل خصلة الغرة الثانية، خصلة الشعر الثانية. 1 2 3 4 5 6 7 غرزات سلسلة. بنترك الغرزة الأولى وبنجي عند الثانية فوت فيها وبنشتغل أول غرزة حشو، 1 2 3 4 5 وهي السادسة. هذا الكلام بدنا نكرره 6 مرات. هي 1 2، هلأ بندخل بالغرزة اللي بعدها وبنعمل منزلقة لأعمل الثالثة، هيك حتى يصيروا في عندي 6 خصل. انهيت الستة، 1 2 3 4 5 6، وعملت غرزة المنزلقة هون بالقاعدة بالأرضية. هلأ اللي بعدها بدي ارتفع ب20 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 سلسلة. كمان بنترك الغرزة الأخيرة وبنروح على الغرزة اللي قبلها. هون بدي فوت واسحب الخيط واشتغل بغرزات السلسلة، المفروض يطلعوا معي 19 غرزة سلسلة. لما بنشتغل السلسلة 19 غرزة حشو، لما بنشتغل غرزات السلسلة بنحاول تكون الغرزات عريضة ومرتاحة حتى وقت بنشتغل عليهم غرزات الحشو ما تشد معنا. وهي غرزة الحشو اللي رقمها 19.
كمان بنجي عند القاعدة الغرزة التالية نسحب منها الخيط ونعمل غرزة منزلقة. كمان بدي ارجع ارتفع ب20 غرزة سلسلة، بس هالمرة ما رح نعمل غرزات حشو. 1 2 3 16 17 18 19 وهي 20 غرزة سلسلة. بلف الخيط على الإبرة وبترك الغرزة الأولى وبروح عند الثانية مباشرة، وبدي أعمل اسحب الخيط. صار عندي 3 خيطان على الإبرة، باخدهم بغرزة نصف عمود، برجع بلف الخيط على الإبرة، فوت بالغرزة السلسلة اللي بعدها 3 خيطان على الإبرة، هي غرزة نصف عمود. بهذا الشكل بدي أعمل 19 غرزة نصف عمود في كل غرزة سلسلة. وهي آخر غرزة نصف عمود اللي رقمها 19. هون ما بنرجع منعلق بالغرزة اللي بعدها، لا بدي ارجع على نفس الغرزة واعمل غرزة منزلقة. يعني في كل غرزة من هدول الغرزات بدي اعمل فيها شريطين، يعني بدي احصل بالنهاية لقبل مو غرزة العلامة إلا الغرزة اللي قبلها مفروض يكون عندي 16 شريط من أشرطة نصف العمود. يعني في كل غرزة بدي أعمل شريطين. هون علقت بنفس الغرزة، بدي أرجع أرتفع ب20. هي آخر غرزة نصف عمود. بعد ما عملت شريطين بنفس الغرزة، هلأ بروح على الغرزة اللي بعدها وبعلق فيها بمنزلقة مشان كمان هي الغرزة اطلع فيها بشريطين. بهذا الشكل رح نشتغل 16 شريط من أشرطة نصف العمود. هذا الشريط غرزات الحشو، وهون نصف العمود. وهون بعد ما اشتغلت 16 شريطة أو 16 خصلة شعر وصلنا للغرزة اللي فيها العلامة. هون رح شيل العلامة وأعمل غرزة المنزلقة وارتفع ب20 سلسلة. 1 2 3 16 وهي 20. بهي الخصلة مثل أول خصلة ب20 سلسلة اشتغلناها بغرزات الحشو، هون كمان بدنا نشتغل 19 غرزة حشو. يعني ما هي غرزات نصف عمود، يعني ابتدينا ال20 سلسلة بغرزات الحشو ونهيناها بغرزات الحشو. وصلت للنهاية. هون بدي أختم بمنزلقة وقطع الخيط. بدي اترك مسافة من الخيط لأني بدي استخدمها بالخياط والتثبيت. كون خلينا نترك كمية منيحة من الخيط واسحبها من داخل الغرزة. النتيجة عندي مثل ما شايفينها، هذا الطرف الخلفي مبين من الخيط، من خيط الدائرة السحرية، وهذا هو الطرف الأمامي. رح ابتدي ثبته على رأس الدمية. بهذا الشكل باستعمال الدبابيس ثبتت كل الخصل مثل شايفين. هون باستعمال دبابيس الخياطة أنا رح ثبت الأماكن قبل ما أخيط، ورح رح خيط بهذا الشكل مثل ما شايفين إشارات الدبابيس، يعني
بالقسم السفلي من الرأس، والغرة هي أعلى العيون بشكل بسيط، يعني بترك بس سطر واحد فاضي. بهذا الشكل أنا رح خيطه، طبعا باستعمال الخيط اللي أنا تركته وباستعمال إبرة خياطة عادية رح ثبت أماكن الدبابيس. لعمل اليدين ببتدي بعمل دائرة سحرية. من داخل هاي الدائرة بسحب الخيط أول مرة وتاني مرة، جاهزة لابتدي فيها الدور الأول اللي هو عبارة عن 6 غرزات حشو داخل الدائرة السحرية. هاي الغرزة الأولى، تانية، تالتة، رابعة، خامسة، وهي الغرزة السادسة. 6 غرزات حشو. هون صعب علي أني أحط العلامة الماركر، فلذلك رح أحط له خيط بلون مختلف. رح استعمل هذا الخيط الأسود، دخله بآخر غرزة. بعدها بدي أمسك الخيط القصير من الدائرة السحرية وسكر دائرتي. الأدوار التالية من الدور الثاني حتى الدور الثامن هي غرزات حشو فقط. في كل دور في عندي غرزات حشو، في كل دور في 6 غرزات حشو، يعني أدوار ثابتة، ما في عندي تزايد. بدي أصل للدور الثامن بغرزات الحشو. هي شيل العلامة، بشتغل آخر غرزة وبرجع العلامة لآخر غرزة كمان. هي انهيت الدور الثاني، بدي كمل حتى أصل للدور الثامن، بس بدي خيط الدائرة السحرية يكون من داخل القطعة ما هو من خارجها، فلذلك بدي أقلب القطعة لهذا الوجه. بعدها بكمل بالشغل. بدي كمل الأدوار ال8 الثابتة وأختم بمنزلقة. طبعا رح اشتغل قطعتين، رح أعمل قطعة تانية مشابهة لهي تماما. لعمل الساقين ببتدي باللون الأصفر، بعمل الخيط على شكل دائرة لأعمل الدائرة السحرية. اشتغل فيها الدور الأول اللي هو عبارة عن 6 غرزات حشو داخل الدائرة السحرية. سحبنا الخيط وهي أول غرزة، تانية، تالتة، رابعة، خامسة، وهي الغرزة السادسة. 6 غرزات حشو داخل الدائرة السحرية. كمان هون لأن القطعة كتير رفيعة وناعمة ما رح أقدر أحط فيها الماركر، فلذلك رح استعمل الخيط الأسود. دخل خيط بالغرزة الأخيرة حتى ما ضيعها وبسكر الدائرة. هاي سحبنا الخيط الباقي من الدائرة السحرية وسكرنا دائرتنا. جاهزين لنبتدي الدور الثاني اللي هو عبارة عن غرزتين حشو وغرزة تزايد بنكررها مرتين. الغرزة الأولى في الدور هون هي عبارة عن غرزة حشو، سحبت الخيط وهي أول غرزة حشو. الثانية كمان غرزة حشو، بعدها تزايد، يعني هون في عندي غرزتين، واحد، وهي من نفس المكان ونفس الغرزة هي 2. بنرجع كمان غرزتين حشو غرزة تزايد، 1، 2،
وهي الغرزة فيها العلامة رح شيل العلامة واشتغل فيها تزايد، يعني بشتغل فيها غرزتين، واحد وهي التانية. برجع العلامة فورا لآخر غرزة هون، وبنتبه على اتجاه الشغل الوجه الصحيح بحيث تكون خيط الدائرة السحرية طالع من داخل القطعة. بقلب بهذا الشكل. الدور الثالث هو عبارة عن دور ثابت، يعني في كل غرزة من هاي الغرزات بدي اشتغل فيها غرزة حشو، يعني دوري عبارة عن 8 غرزات حشو فقط. هاي الغرزة الأولى رح فوت فيها، هاي أول غرزة، هاي الثانية، الثالثة، الرابعة، خامسة، هاي السادسة والسابعة. وصلنا للغرزة الثامنة، هون رح شيل العلامة وحط الغرزة الثامنة، هاي 8 غرزة. هون عند الغرزة الثامنة أنا بدي أقلب اللون ورجع للون الجسم اللي هو اللون السكري، فلذلك رح أحيي الغرزة الأخيرة، رح أرجع فكها، أرجع دخل إبرتي بالغرزة وأسحب الخيط، بس ما رح أشتغله هون عند هاي النقطة، رح وقف وجيب الخيط السكري واشتغل هاي الغرزة. بعدها من الخلف نهاية الخيط السكري مع بداية الخيط، نهاية الخيط الأصفر مع بداية الخيط السكري رح أعقدهم مع بعض. بعدها بقصقص الزايد، الخيط الأصفر انتهينا منه، هذا الخيط اللي طالع من الدائرة السحرية كمان رح أقصره حتى ما يزعجني وكمل شغل. رجع العلامة اللي هي الخيط الأسود اللي عم نستعمله هون. بدي اشتغل هلأ من الدور الرابع للدور العاشر غرزات حشو فقط، يعني دور ثابت عبارة عن غرزات حشو، في كل دور منهم 8 غرزات. بدي اشتغل حتى أصل للدور العاشر. أول قطعة بدي اشتغل قطعتين، القطعة الأولى بختمها بمنزلقة وبقص الخيط، والقطعة الثانية ما بختمها لحتى أوصلها بالقطعة الأولى، أوصلها بالساق الأولى. أنا رح اشتغل معكم، رح نشتغل القطعة وأختم وقص ونرجع نشتغل، نرجع نعيد نفس الخطوات للقطعة الثانية حتى أكملها معكم. لاحظوا هون اشتغلت 10 أدوار وختمت بمنزلقة، هاي القطعة الأولى، وبدي اشتغل القطعة الثانية. وصلت حتى نهاية الدور العاشر، هون ما بدي احط العلامة، بدي اوصل القطعتين ببعض، فأنا بشتغل غرزتين سلسلة، 1 2، وبجي هون بهذا الشكل بحط، لاحظين معي كيف هون بدي ادخل بغرزة واسحب الخيط من القدم وارجع اسحبها من الخيط اللي على الإبرة، يعني وصلت القطعتين بمنزلقة بعد ما عملت غرزتين سلسلة. هون بدي ارجع اشتغل غرزات حشو، بدي اشتغل بالساق الأولى 8 غرزات، بنرجع غرزتين على السلسلة، 8 غرزات، غرزتين على السلسلة، فبمجموعهم 20 غرزة. نبتدي من أول غرزة، بدنا نعد 8 بكل قطعة، ما بصير انتقل للسلسلة قبل ما أعمل 8 غرزات حشو. 1
2 3 4 هي هون غرزة المنزلقة اللي خاتمين فيها، 5 هذا الخيط بدي أخبيه بالشغل، 6 7 وصلنا ل8 اللي هي نفس الغرزة اللي وصلنا فيها بالمنزلقة، هي 8. وصلنا للسلسلة، على السلسلة بدنا نشتغل غرزتين حشو. هون بقلب القطعة بهذا الشكل، هون رح فوت بأول غرزة سلسلة، هي أول غرزة سلسلة اشتغلنا عليها غير الحشو، ونرجع تاني غرزة كمان بدنا نشتغل عليها غرزة حشو. هي تاني سلسلة. بدنا ننتقل هلا نشتغل بالقدم الثاني كمان 8، 1 2 3 4 5 6 7 وهي الغرزة الأخيرة وهي الغرزة الثامنة. بعدها في عندي غرزتين حشو مقابل غرزتين يلي على السلسلة كمان، 1 وهي 2. هون بهي الغرزة بحط فيها العلامة، هي آخر غرزة في الدور. بهذا الشكل بيكون وصلنا الدورين مع بعض ب20 غرزة. الدور اللي بعده بدنا نشتغل غرزتين بدي ارجع اشتغل 6 غرزات. انهيت هذا الدور، بدي كمل حتى الدور السابع بدي اشتغل فيه دور ثابت كمان، يعني لسه بدي اشتغل 6 ادوار ثابتة، كل دور منهم فيه 20 غرزة. في كل غرزة حشو بدنا نشتغل غرزة، في كل غرزة بدي اشتغل فيها غرزة حشو ل6 ادوار ثابتة، بتكون هي ال7 ادوار الاولى من الجسم، عبارة عن غرزات حشو فقط. أنهيت أدوار الثبات والقطع عندي بهذا الشكل. الدور الثامن هو عبارة عن غرزتين حشو غرزة تناقص، بدي أكررها 5 مرات. الغرزة الأولى غرزة حشو، والثانية غرزة حشو، اللي بعدها تناقص. فيكن تعملوه تناقص مخفي بس أنا بدي أعمله تناقص عادي. هي سحبت الخيط من أول غرزة وبرجع بسحبه من تاني غرزة وبشتغل هون بغرزة تناقص وبكرر نفس الكلام. هي أول غرزة حشو وهي الثانية، وصلت التناقص، بسحب الخيط من أول غرزة وبرجع بسحبه من تاني غرزة وبشتغلها بغرزة تناقص. الدور التالي هو دور ثابت، يعني في كل غرزة بدي اشتغل فيها غرزة حشو وحدة. الدور عبارة عن 15 غرزة حشو، رح اشتغل حتى أصل لغرزة العلامة. الدور التالي عبارة عن غرزة حشو وغرزة تناقص، كمان بكررها 5 مرات. الغرزة الأولى غرزة حشو، اللي بعدها تناقص، سحبت الخيط من أول غرزة ورجع بسحبه من تاني غرزة وبشتغلها بغرزة تناقص. بهذا الشكل بدي أرجع أكرر غرزة حشو غرزة تناقص حتى نهاية الدور.
بنهاية هذا الدور حشيت القطعة بالفايبر، حشيتها مظبوط لحتى عبت المكان، عبت جسم الدمية بشكل كامل. الدور التالي عبارة عن 3 غرزات حشو، غرزة تناقص بكررها مرتين. الغرزة الأولى هي غرزة حشو، وهي الغرزة الثانية والثالثة كمان غرزة حشو. وصلنا للتناقص، سحبت الخيط من أول غرزة، بنرجع بنسحبه من تاني غرزة وبشتغلها بغرزة تناقص، وبنرجع بنكرر نفس الكلام 3 غرزات حشو غرزة تناقص. هي أول غرزة حشو، وهي الثانية، وهون الثالثة. وصلنا للتناقص، رح شيل العلامة، هي آخر غرزتين رح اشتغلهم مع بعض بغرزة تناقص. سحبت الخيط من أول غرزة وهي من تاني غرزة واشتغلناهم بغرزة تناقص. بعدها من الدور ال12 حتى الدور ال16 هي أدوار ثابتة، يعني عندي 5 أدوار ثابتة في كل دور، عبارة عن 8 غرزات. ممكن حط خيط بلون مختلف، أو 8 غرزات ب5 أدوار، يعني عبارة عن 40 غرزة حشو. ممكن اشتغل 40 غرزة حشو. المهم بدي اشتغل 5 أدوار ثابتة وبنرجع بنكمل مع بعض. أنهيت الأدوار الثابتة وحشيت بالفايبر، رجعت عبيت، ومهم كتير المنطقة من هون تتعبى. بعدها وصلنا الدور الأخير اللي هو عبارة عن 4 غرزات تناقص. هاي سحبنا الخيط من أول غرزة، وهي تاني غرزة، وهي أول غرزة تناقص، هي التانية، وهي الثالثة، وهي الغرزة الرابعة. رابع غرزة تناقص واختم بمنزلقة. سحبت الخيط من الغرزة وسحبته من الخيط اللي على الإبرة، وبدي اترك مسافة من الخيط وقص هي الرقبة اللي راح نثبت عليها رأس دميتنا، هي اللي راح تدخل داخل رأس الدمية بهذا الشكل. راح ورجيكم كيف راح نثبت بعدين. بداية بدنا نخيط الإيدين. طبعا الخياط بده يكون بهي المنطقة بشكل موازي للجسم. هون عند هذا المستوى بدي خيط الإيد الأولى، مقابلها تماما بدنا نخيط الإيد الثانية باستعمال إبرة الخياطة طبعا. وهلأ خلونا نبتدي بشغل الفستان. الفستان ببتدي بعمل غرزة البداية بهذا الشكل. بدي أعمل 12 غرزة سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 وهي 12. بنروح لعند الغرزة الأولى ومسكر بدائرة. بنعمل حلقة بسحب منها الخيط وبسحبه من الخيط اللي على الإبرة، برتفع بغرزة سلسلة، وبعدها في كل سلسلة بدي اشتغل فيها غرزة حشو. غرزة السلسلة الأولى هون تعتبر هي أول حشو، هي الثانية، يعني في عندي 12 لازم، هي الثالث، الرابع، خامس، سادس، سابع، ثامن، تاسعة، العاشر، هي 11،
وهي الغرزة 12 غرزة. بروح عند ارتفاع غرزة السلسلة، بدي ادخل فيها واعمل سكر بمنزلقة. مكان ما ارتفعت بدي سكر بمنزلقة. بعدها برجع كمان نرتفع بغرزة سلسلة، بدي اشتغل غرزة حشو، غرزة تزايد. هي غرزة السلسلة الأولى هي بتعتبر أول غرزة حشو، فيكم تحطوا فيها علامة. اللي بعدها هي التزايد 1 و2. خليني بغرزة السلسلة الأولى حط فيها هون علامة حتى ما ضيعها. نرجع منكمل غرزة حشو تزايد، هي 1 من نفس المكان، هي 2. نرجع غرزة حشو تزايد 1 و2. وصلت لآخر الدور، رح شيل العلامة وهون أختم بمنزلقة. أنهيت هذا الدور. الدور اللي بعده رح نشتغله مع بعض، بس طبعا بداية برتفع بغرزة سلسلة، بحط فيها العلامة ومنكمل 3 غرزات حشو، بعدها غرزة تزايد. رح نشتغل مع بعض. هي الغرزة الأولى تعتبر هون، هي الغرزة الثانية، هي الثالثة. وصلنا للتزايد يعني هون 1 و2. بعدها غرزة حشو، غرزة تزايد، 6 غرزات حشو، 1 2 3 4 5، هي السادسة. بعدها تزايد، بعد غرزة حشو تزايد. وصلنا لآخر 3 غرزات في الدور، هن غرزات حشو 1 2 وهي 3. ومنشيل العلامة لحتى نختم بمنزلقة. سحبت من هالخيط وسحبته من على الإبرة بهذا الشكل. الدور اللي بعده كمان برتفع بغرزة السلسلة، تعتبر هي الغرزة الأولى. كمان نشتغل 3 غرزات حشو، هي الغرزة الأولى، تمام. هي الثانية وهي الثالثة. بعدها بدي اشتغل غرزتين نصف عمود، بلف الخيط على الإبرة، وهي 1 2. بعده التزايد بغرزات نصف العمود، يعني هون بالغرزة اللي بعدها بدي اشتغل فيها غرزتين نصف عمود. هي أول غرزة وبرجع بلف الخيط على الإبرة، وهي تاني غرزة نصف عمود. برجع بكمل غرزتين نصف عمود، 1 بلف الخيط على الإبرة، وهي 2. بنرجع 6 غرزات حشو، 1 2 3 4 5 6. بعدها غرزتين نصف عمود، لفيت الخيط على الإبرة، هي 1 2 تزايد نصف عمود، يعني هون بدي اشتغل فيها غرزتين نصف عمود 1، ومن نفس المكان ونفس الغرزة أخذت الثانية، هي نصف عمود. بنرجع غرزتين نصف عمود، 1 وهي 2. بعدها ببقى عندي لنهاية الدور 3 غرزات حشو بدي اشتغلهم،
بشيل العلامة وبختم بمنزلقة. أنهينا هذا الدور. الدور اللي بعده كمان بدي ارتفع بغرزة سلسلة، نحط فيها العلامة ونشتغل 3 غرزات حشو. هي الارتفاع السلسلة أول غرزة، بنروح على الثانية وهي الثالثة، 3 غرزات حشو. بعدها بشتغل 6 غرزات سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وفوت هون من الشغل كمان 6 غرزات، 1 2 3 4 5 6. هدول الغرزات الستة بدي اتركهم وارجع افوت بالبعدها واشتغل 6 غرزات حشو. سحبت الخيط، هي 1 2 3 4 5 وهي السادسة. نرجع كمان 6 غرزات سلسلة، 1 2 3 4 5 6، ونترك 6 غرزات من هون، 1 2 3 4 5 6، وفوت بالسابعة وبشتغل. بيبقى عندي لنهاية الدور 3 غرزات حشو بدي اشتغلهم. سحبت الخيط من الغرزة، هي 1 وهي الاثنين وهي الغرزة الثالثة. وصلنا لغرزة العلامة، بدي شيلها واختم بمنزلقة بهذا الشكل. الدور الثالث، الدور السادس والدور السابع عبارة عن غرزات حشو. في كل غرزة من هاي الغرزات بدي اشتغل فيها غرزة. ارتفعت بغرزة سلسلة، بعد هون في عندي غرزتين، 1 وهي 2. على السلسلة في عندي 6 غرزات، 1 2 3 4 5 وهي السادسة. بنرجع بغرزات الحشو، بنكمل فوق غرزات الحشو كمان، 1 2 3 4 5 وهي السادسة. نرجع كمان فوق غرزات السلسلة كمان 6، 1 2 3 4 5 6. ببقى عنا 3 غرزات حشو لنهاية الدور بدنا نشتغلهم. هي الغرزة الأولى، 1 هي الثانية، هي 2 وهي الغرزة الأخيرة وهي الثالثة. وصلت لغرزة العلامة، بدي أختم بمنزلقة بهذا الشكل. لاحظين عنا الفستان كيف عم بيطلع شكله. الدور التالي بدي ارتفع بغرزتين سلسلة، 1 2، ونفس الغرزة اللي اشتغلت فيها هون اللي ختمت فيها بدي لف الخيط واشتغل فيها نفسها غرزة عمود بلفة. هي مرقت أول خيطين وهي تاني خيطين، برجع بلف. في كل غرزة من هي الغرزات بدنا نعمل فيها غرزتين عمود بلفة. هي أول غرزة وبنرجع من نفس المكان، هي التانية. يعني في كل غرزة في عنا تزايد عمود بلفة. وصلت لنهاية الدور. غرزات السلسلة الثانية رح فوت فيها واختم بمنزلقة.
الدور اللي بعده بدي ارتفع كمان بغرزتين سلسلة، وفي كل غرزة عمود بدي اشتغل فيها كمان غرزة عمود، بس بدون تزايد، بس غرزات عمود. بهذا الشكل أنا اشتغل دورين من غرزات العمود، دورين ثابتات من غرزات العمود بلفة حتى وصل معي الفستان لهذا الطول. فيكن تزيدوا الطول وفيكن تتركوه على دور واحد، الأمر بيرجع تقديره بيرجع لإلكن. أنا لبسته للجسم لحتى ركب الرأس. طبعا رأس دميتنا الفراغ اللي نحن تاركينه هون بدي دخل فيه بهذا الشكل لحتى اترك الدمية بحرية حركة الرأس. بدي دخل فيها الإبرة وثبتها أعلى الرأس خيط اللي تاركته أنا خاتمته من عنق الدمية أو رأس الدمية هون، بدي دخله بالإبرة وثبته للأعلى برأس الدمية، بس بدي أخفيه طبعا أسفل الشعر. هون راح دخل إبرتي مع الخيط هون، طالعها من الأعلى هون، برجع من نفس النقطة اللي طلعت منها هون عند الرأس، بدي أدخل فيها بس بالمقابل بس من أسفل. يعني أنا هون رحت لطرف شوي وفتت، وبدي أرجع من نفس النقطة من هون. يعني هون الغرزات لازم تكون أسفل الشعر. لاحظوا كيف بسحب الخيط حتى ثبت. طبعا بدي أعقد الخيط وثبته بس من داخل جسم الدمية. وبنخفي بقية الخيط أو الزايد من الخيط داخل جسم الدمية. بهذا الشكل أصدقائي بتكون انتهت دميتنا مثل ما شايفينها، ظريفة ولذيذة وجميلة كتير وصغنونة. ممكن نستعملها كميدالية، وممكن تتعلق على الشنطة إكسسوار للشنطة، وممكن حتى نعملها بإيدنا هدية لشخص منحبه، لحدا منحبه. ظريفة كتير وناعمة، وطريقة شغلها سهلة كتير كتير، ما بتاخد مننا وقت كتير ولا بتاخد منا كمية خيط كبيرة مثل ما شايفينها. أتمنى أكون قدرت أوصلكم الفكرة. إذا في أي استفسار أو أي سؤال لا تترددوا، اكتبوا فورا في التعليقات وإن شاء الله أنا رح أكون معكم وساعدكم. لهون بستودعكم بأمان الله. بس قبل ما أودع بحب أذكر اللي ما اشترك بالقناة يشترك، فعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد ومميز من عالم الكروشيه. مع سلام ويلا بأمان الله.